انا ديجا درت لي اونغيزغي. غنفتح باش نشرح لكم. بغي خصنا واحد الطريقه ثانيه اللي غنجيبو بها واحد الكود. كما كتشوفوا هذا هو لو دوسي ديالي، نيميرو دو لو دوسي. مثلا نقدر مثلا نعبر لي زانفورماسيون ديالي كامل هنايا. ما شديتش رونديفو، ما عنديش كيفاش غندخل للبيسي ديالي ولا شي حاجه، يمكن لي نعيط لتيليس بوان كونتاكت، تيليس بوان كونتاكت، نعيط لهم باغ تليفون نقول لهم فوالا النيميرو دو دوسي ديالي بغيت نشدو رونديفو. واش كاين شي رونديفو اوتوماتيكمون غادي يقول لك كاين واحد لا دات غيكونفيرميو لك. هذه طريقه ثانيه. كاينه الطريقه العاديه غنبقاو ديما ندخلو حنا للسيت نشوفو واش كاين شي رونديفو ولا ما كاينش شي رونديفو. يعني دائما غنبدا نقلبو على راسنا كما كنقولوها. هنا اختاريت كازا. غادي اول حاجه غنكري ان دوسي. هنايا كتكليكي تيب دو فيزا، موتيف فيزا، سيليكسيوني تيب دو فيزا. هنا غادي نختار واش فيزا اقل من 30 قل من 3 شهور، يعني مثلا ما كتفوتش قل من 3 شهور، وهادي فوق 3 شهور. غنكليكو قبل من 3 شهور. كاين توريستي، كاين ايتيديو، كاين مالادي، فاميلي، طرافاي، فيزيت اوفيسيال، على حسب نتا شنو بغيتي. حنا غادي نمشيو دائما توريست. هنا التوريست للناس لأول مرة غيدفعوا فيزا. برومي دوموند دو فيزا غيكليكي على هادي. غونوفلومون دو دوموند الا كان مثلا ديجا عندو شي فيزا، جوج فيزات قل فيهم 3 شهور يعني غيكليكي على هادي. هنا كيكونوا الناس كيكونوا لي رونديفو ديال الناس اللي عندهم فيزا، يعني ما كيبقاش معهم مشكل مع الناس اللي ما عندهمش فيزا. واللي عنده فيزا ديال عام بغا يدير لها رونوفلومون عاوتاني كيكليكي هنا. يعني كل بحال ولاو كيحطوا لنا كل تيب عنده لي رونديفو ديالو. هنا كاين لي رونديفو ديالو، هنا كاين لي رونديفو ديالو، هنا كاين لي رونديفو. حنا بما عندنا هاد السيد اول مره غيدفع الفيزا، يعني لو بروميي دوموند دو فيزا غنكليكي على هادي كونفيرمي. هنا كتشوفوا معنا واحد نيميرو دو ريفيرونس فرانس فيزا. هاد النيميرو دو ريفيرونس فرانس فيزا هذا خصنا نعمرو واحد الفورميلال، واحد لي دوكيومون في واحد لو سيت ديال فرانس فيزا. كنديرو فيه لي زانفورماسيون كاملين، ومن بعد كنامبريمي واحد ريسيبيسي وكنامبريمي واحد الفورميلال هو اللي كنديو لمصلحه التالات كونتاكت. كيفاش غنعمرو هاد لي دوكيومون كاملين غنحاول نشرح لكم دابا. حاليا كندخلوا واحد لو سيت سميتو france-visa.gov.fr. كنكليكو اوكي. كما كتشوفوا هذا هو لو سيت ديالنا مون كونت. لي موني اللي فيه مثلا لي زانفورماسيون كاملين. حنا عندنا فيزا توريست، خصنا ندخلوا المعلومات ديال فيزا توريست. هنا في هذه الحاله ما غاديش نبغي نكليكي من هنا تقيد. هنا كيطرا واحد المشكل بسيط في المود باس، ما كيوصلناش واحد لاكتيفاسيون ديال المود باس. كنحاول ندير واحد الطريقه واحده اخرى باش نبقى اون كونتيني. يعني مثلا لي زانفورماسيون ديالو كاملين ما كنبقاش نخرج على الطريقه ديال ندخل اوبلي مود باس. يعني ممكن بعض الناس طرا لهم هذا المشكل. انا غنحاول نشرح لكم على الطريقه ديالي ولعل وعسى تكون طريقه جيده. فينور en France pour touristique séjour privé. غنكليكو على séjour touristique au privé. كنهبطو هنايا كنكليكيو غادي نكليكيو بلاتي وي توريست فيزا غنكليكيو على دوموند دو فيزا. هنا اكسيلي لو دوموند دو فيزا غيقول لك تسجل معنا. يعني راه فيا من وصل هاد الميثود وصلنا من هنا. انا كنحاول ندخلها من سيجور توريستيك او بريفي. هنا غنكتبوا المعلومات ديال السيد اللي غادي يدخل، الاسم العائلي ديالو، اسم الشخصي، ادريس ايميل اللي صيبناها ليه، كونفيرماسيون ادريس ايميل، تيب دو فيزا، لونغاج اللي غتبغي تخدم به دوموند دو فيزا. يعني غندير بالفرونسي. هنا لي كاركتير اللي كاينين تما كنحاول نعاود نكتبوهم 9 وندير كريي ان كونط. غتشوفوا كيوصلني هنا واحد لو كود دو كونفيرماسيون. هنا غادي ندخل ليميل ديالي، هذا ديال الكونفيرماسيون ديال لا دي كونفيرم، هذا هو لو كود غادي ناخذوه. ها هو كما كتشوفوا ندير لي كوبي ندير فيريفي.
هنا غيقول لك المود باس. يعني كما كتشوفوا معايا في هذه الحاله، يعني ما طراش لي واحد المشكل ديال اوبلي مود باس. انا كيعطوني لي كونتيني ديال لي زيتاب ديالي نورمالمون، ما عندي حتى شي مشكل. المود باس غادي خاص يكون لي شيفر دو مود باس يكون تقريبا بحال هذا ولا اللي كان، يعني يكون تقريبا واحد 12 مينيموم 12 كاركتير. يكونوا مثلا لي شيفر الماجيسكيل مينيسكيل لي مو تكنيك اللي كتشوفوا هنايا. يعني كان اللي كنحاول نديرو انا ندير كوبي كولي، يعني عندي مود باس سي بون. هنا ندير اونغيستري. هنا كيقول لك اعطيني واحد السؤال، مثلا سؤال اللي نسيتي على المود باس ولا شي حاجه. يعني تحاول مثلا ديما دير شي حاجه اللي غتعقل عليها كيسيون، يعني كتحاول تجاوب عليها سي بون. كما كتشوفوا ها هو لو سيت لو كونت اللي تكريا. هنا غيخصنا هذيك الريفيرونس، هاد لي ريفيرونس حنا غنجيبو حنا هاد لو دومون دو فيزا. ما غاديش نعمروها كامله حتى للريسيبيسي، غادي نوريكم كيفاش غديروا، حقاش اللي عمرتيها دابا وما عندكش رونديفو يعني غنلقى واحد المشكل ديال امتى غادي نسافر وانا خطات داري خصني نسيبريمي داري عندي المشكل ديال الكود نسيتها. هاد الحاله ما غاديش نطيحوا فيها، غنحاول نعمرو غير هاد لو بروميي باج ابري ناخدو لو كود ابري من بعد تاخدو رونديفو نهار تبغي تدفع الفيزا ديالك غادي تكمل لي زيتاب ديالك. هنا ناسيوناليتي ماروك ماروكاني ها هي. هنا ماروك عاوتاني لو ليو دو ديبو فين غادي ندفعو حنا، ندفعو في المغرب. كاين فيل كازابلانكا، تيب اقل من 2 يوم. نيميرو دو فواياج مثلا غنديرو 6 جور، غنسافر 6 جور. ابري هادي تقدر تبدلها من بعد، يعني ماشي مشكل. هاد لي زانفورماسيون كاملين تقدر تبدلهم من بعد، ما عندك شي مشكل. هنا فرانس عندنا عاوتاني باسبور غادي نختارو. هنا عندنا باسبور عادي جو سفر عادي، نيميرو دو باسبور تا هو كتكتبو. هنا لاطاج امتى ندير امتى نخرج الباسبور، ولا دات امتى غيسالني جواز السفر. هنا فوتر توريستيك موتيف توريستيك فيزيت. هنا غنديرو سوفغاردي، نديرو فيريفي، نديرو سويفو. يعطيك واحد اوكي وي لي زانفورماسيون ديالهم هادوك. هنا غتعطيني ليطاب الثاني ديال لي زانفورماسيون. هنا ما غندير حتى شي حاجه، علاش؟ حقاش باقي ما عرفتش واش خديت رونديفو ما خديتوش، امتى غادي يكون رونديفو، هادشي كامل باقي ما عرفتوش. غنخلي هادي حتى النهار اللي نبغي ندفع الفيزا ديالي. يعني مثلا نهار مثلا غيكون عندي رونديفو مثلا نهار مثلا 15 واحد حتى نهار 13 نلقى هاد لي زانفورماسيون نعمرهم على حساب على حساب الريزرفاسيون ديال الوطين ديالي وكلشي. ومن بعد غادي ندير هادشي كامل هنا. من بعد خاصنا داك الكود ريفيرونس غادي نكليكي على الكود ديالي مون كود كما كتشوف معايا. هذا هو لو ريفيرونس. غندير لي كوبي وغندير لي كوبي كما كتشوف. اتونسيون ان الفاليداسيون ايطاب نو فاليدي، يعني باقي ما كملش. نهار غنبغي نكمل غنكليكي على هذه وغادي نرجع لي زيتاب ديالي وغنحاول نكمل لو دومون ديالي كما كتشوفها. غنكمل ماسكيلا ماريي سيليباتير، غنكمل هادشي كامل غنحاول نرجعو ليه ان شاء الله من غنبغي ندفع الدوسي لهاد السيد. هنا غادي نرجعو تيليس كونتاك، غنديرو لو ريفيرونس هو هذا. غنكتبو المعلومات ديال الاسم العائلي، اسم الشخصي، نوطة دو نيسونس. تحاول تكتب العام هو الاول بلا ما نقلب، تيري بالسيس الشهر اليوم. هنا نكتبو نيميرو باسبور ديالو، هنا نديرو نيميرو التليفون. حاول يكون عندك شي نيميرو التليفون ديالو ولا اللي كانت باش يجيو هنا كيقولك يجيو 12 نديرو. الوغ دو شي عمرك درتي الدوكمون بون، شي عمرك كانت عندك فيزا ولا شي حاجة؟ لا، أول مرة غادي يدفع.
واش بغيتي السيرفيس دو لا ليفريزون اكسبريس، يعني مثلا قلنا غنمشي ناخدو من الدرس وغادي ندير سوفكاردي. يعني كما كتشوفوا المعلومات كلها درتها، درت سوفكاردي، كليكي كما كتشوف معايا لو دوسي راه تكريا هو هذا. مثلا بغيت نزيد سيدو مود واحد اخر نقدر نزيدو، بغيت موديفيكاسيون نقدر، علاش نقدر ندير هادشي دابا حاليا قبل ما ندير كونفيرمي. الا درت كونفيرمي سي بون، ما يمكنش لي ندير موديفيكاسيون تنعيط ليهم ونقول لهم بحال راه طرا ليا مشكل كذا وكذا، يعني يقدروا يحلوا ليا هاد لافيش. هنا غادي ندير كونفيرمي، الامور كلها مزيانه عندي. كونفيرمي من بعد كندير لي كونفيرماسيون. هنا كيكون عندنا لي رونديفو كما كتشوفوا دابا حاليا ما كاين حتى شي رونديفو. اللون اللي كيكون فيه رونديفو خاص يكون هاد الكاري باللون الخضر، يعني اللي كيكون رونديفو. غنحاول ندير واحد الطياره خفيفه نشوفوا واش كاين شي رونديفو ولا شي حاجه. كما كتشوفوا راه مكاين والو دابا حاليا، باقي ما تلقاوش لي رونديفو ديال الناس اللي بغا يدفعوا اول مره. سيبون ما كاين حتى شي رونديفو. اون فوا كيكون لو رونديفو يعني كتكليكي هنايا، اون فوا كتكليكي كيعطيك واحد الكاركتير واحد اخرى كيقول لك كونفيرمي، كيعطيك واحد الارقام كيقول لك كونفيرمي. ملي كدير الكونفيرماسيون المسائل ديالك كيوصلك واحد لو ميساج في الجيميل. حنا حاليا حاولنا شرحنا كيفاش غادي نحاول ناخدو ان رونديفو، كيفاش كيوصلونا كيفاش كنتسجلو في الايميل، من بعد كيفاش كنتسجلو في الموقع ديال فيزا فرونس تيري بسيس فيزا. هادشي كامل غنحاولو نشرحو من بعد ان شاء الله. نهار غادي نشدو لو رونديفو غادي نحاول نشرح لكم كيفاش تريطي لو دوسي ديال القنصلية ديال لا فرونس، وشنو هما الحوايج اللي نقدرو نزيدوهم مع لو دوسي باش نحاولو ناخدو امور ديالنا 100% مزيان. هادشي كامل غادي نحاولو نقادو باذن الله ونتوكلو على الله في الشروحات القادمة. هنا كنحاول نقول لكم اشكركم على حسن تتبعكم. اذا عجبكم الفيديو حاولوا تدعمونا وتساعدونا في الابوني، جيم، بارطاجي. ابري ان شاء الله غادي نحاول يكونوا بعض الشروحات مهمه. حاليا كنحاول ندير الشروحات العاديه حقاش ما خدمتش لو تريتمون ديال الفيزا. غنحاولوا كيفاش غادي يكونوا لو تريتمون ديالها من ا تي زد. ابري كيفاش خدينا الفيزا شنو هما الحوايج اللي عاونا، يعني هادشي كامل غنحاولوا كيفاش نشرحوه في فيديو. وان شاء الله كنحاولوا نطلبوا جميع الناس يكون عندهم علاش لا ما ياخذوش جميعهم الفيزات وما يطيحوش في المشاكل ديال الموتيف ديال انهم ما تاقوش فيهم، شنو هما الاشياء اللي ما تثقش فيك. هادشي كامل ان شاء الله غادي نحاولوا نشرحوه. الى هنا كنشكركم وكنقول لكم الى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله.